السلام عليكم الغوالي والاعزاز، يا احلى واجمل جمهور بالدنيا، جمهور العالمي. طبعا البارحة كنت فاتح بث وكتبوا لي احمد مشتاقين تسوي لنا دولمه، واليوم سويت لكم دولمه مايعه حامضه موصليه تجنن. يلا خلي نصلي على الحبيب محمد. وقبل ما نبلش لازم تعرفون رفيج الدرب فريز، بس راح نشرب ياهو اليوم لعيون اهل الدايت. راح نشرب مال الدايت، zero شكر، zero فريز، من اجود انواع المشروبات الغازية. وشنو يعني هذا هم يدلعك، فريز zero شكر مال رمان. خلي نشوف اللون، شو تتوقعون اللون مالته؟ ويلي، ويلي، بس شوف لي اللون. يلا خلينا ندهن الحنجرة ببصلاية. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه، الحموضة عشق لا ينتهي. باذنجاني مع بلسم. ويلي على الدولمة الموصلية. zero شكر بس مرتب. كبسنا هاي الفليفلة بالبيت، بس قبل ما تستوي قلت لهم يلا اريد لي ما يعني ما لي علاقة، لازم اكلها ويا الدولمة. شوف بعدها ما مستوية بس تخبر. هاي فليفلة. شاي قلت لكم عليه، ابدا لا تنسوا هذا الشاي. ايش قلت لكم؟ ينزل من 6 الى 7 كيلوات بالشهر. هذا بيه 20 قطعة باليوم مرتين، الصبح قبل الريوق والمغرب ورا العشاء تستخدموه. موجود وين؟ بالصيدليات، عند العطارين، بالاسواق، وين ما تروح موجود منه. شاي رويال ملكي. حتى لا تظلون تكتبوا لي احمد شلون تاكل وما تسمن، اقسم بالله حتى بالبيت تستخدموه عندنا. شيء مرتب وغير مضر. بس شنو ما يصلح للحوامل. غير صالح للحوامل. واللي مستخدمة ومجربه يكتب لنا بالتعليقات. طبعا انا سويت جدر كبير ذايبه ذوب. يا عيني عليك. كل الاعشاب طبيعية 100%. تاخذ لك 3 كراتين كفوك شهر. بس شنو تاخذ شيء مضمون. وين الخبز شلون صاير؟ وين الخبز؟ طا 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 طا. لفه مال الدولمه الا تجنن. الخبز يصير جوا الدولمة. من يحبه مثلي؟ ما اريد اسحبه يظل جوا. ويلي يابا على الحموضة. لهون وبس، تكفي 6 نفرات هاي. تحياتنا لكم يا احلى واجمل جمهور بالدنيا، جمهور العالمي. طبعا دائما احمد العالمي ما يجيب لكم شيء مو زين كمشروب او هذا الشاي اللي قلت لكم عليه عن مود التضعيف، فاتمنى الكل يجرب هذا الشاي. فنصيحه اخويه، وتعرفون ابد ما اغدركم بكلامي، جربونا ان شاء الله تدعوا لي. اموت عليكم يا احلى واجمل جمهور بالدنيا انتم. bye bye.